بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو الجديد غنشوفوا حل التمرين السابع من درس المتتاليات بالنسبة للسنة الثانية بكالوريا. يقول التمرين: لتكن UN المتتالية المعرفة بما يلي: U0 يساوي 3، ثم UN بلس 1 يساوي 2 زائد 1 على UN ناقص 2 على UN وكاغي. السؤال الأول: بين أن UN أكبر قطعا من 2 كيلكو سوا N appartient à N. إلى الحل. أولا لنبين أن quel que soit n appartient à n عندي un أكبر من 2. نستعملو البرهان بالترجع. دونك نفترض قبل الافتراض لدينا U0 اللي كتساوي كما كتشوفوا هنا 3، 0 يساوي 3 اللي هي supérieure strictement à 2. ثم كنمرو للافتراض، نفترض أن UN أكبر قطعا من 2 quel que soit n appartient à n، ونبين أن UN plus 1 supérieur strictement à 2 quel que soit n appartient à n. دونك نبداو ب UN plus 1 moins 2، يعني نحسبو الفرق هنا باش نتأكدو واش أكبر من صفر أو أصغر من صفر. دونك دون أن ننسى بيان سور الافتراض، افتراض أساسي غنستعملوه. دونك يساوي UN بلس 1 اللي هي 2 زائد 1 على UN ناقص 2 على UN كاغي ناقص 2. غنبسطو ب2. دونك هاد الفريق غيبقى 1 على UN ناقص 2 على UN كاغي. نوحدو المقام، تعطيني UN moins 2 على UN كاغي. دونك هذه هي UN plus 1 moins 2. ولدينا حسب الافتراض UN moins 2 أكبر قطعا من صفر، لأن UN أكبر بيان سور من 2 quel que soit n appartient à n. الأول الافتراض ديالنا. دونك إذن UN plus 1 moins 2 غتكون supérieur strictement à 0. بيان سور عندي هنا البسط supérieur à 0 والمقام supérieur strictement à 0. إذن ممكن نقول بأن UN plus 1 supérieur strictement à 2 quel que soit n appartient à n. وحسب مبدأ الترجع فإن النتيجة النهائية quel que soit n appartient à n. كنرجعو للافتراض، كنقبلو الافتراض، يعني نقولو بأن الافتراض صحيح. في الأول افترضنا بأن UN كبر من 2، كنرجعو كنأكدو بأن هذا الافتراض صحيح. السؤال الموالي: ادرس رتبات المتتالية UN. دونك ندرسو الرتبة ديال UN. رتبة UN هنا كاينين جوج الحالات، يا إما كنحسبو UN بلس 1 موان UN والنتيجة كنقارنوها مع الصفر. إلا كانت أكبر من صفر كنقولو تزايدية، النتيجة اللي غنلقاو في الفرق. ولا كانت أصغر من صفر كنقولو تناقصية. أو أننا كنحسبو الخارج UN بلس 1 sur UN.
لكن هذه المرة كنقارنوه مع واحد. إلا كان أكبر من واحد يعني أن البسط أكبر من المقام، كنقولوا بأن يو ان تزايدية. ولا كان أصغر من واحد كنقولوا بأن يو ان تناقصية. دونك هنا غنديرو يو ان يو ان يو ان ثم يو ان تناقصية. لكن كيبقى المشكل واش نختاروا الفرق او نختاروا القسمة. هنا كيرجع للتلميذ والذكاء ديالو على حساب التمرين. دونك ندوزو للتمرين الآن. عندنا يو ان بلس ان وموا يو ان يساوي، حنا غنحسبو الفرق اللي هو 2 زائد 1 على يو ان ناقص 2 على يو ان كاري، يو ان كاري ناقص يو ان يساوي. ممكن نوحد المقامات بيو ان كاري. دونك غنضربو هنا 2 في يو ان كاري، تخرج لنا 2 يو ان كاري زائد يو ان، هنا غنضربو في يو ان باش تولي يو ان كاري ناقص 2 ثم ناقص، هنا غنضربو في يو ان كاري غتخرج لنا يو ان على بويسونس 3 sur يو ان كاري. غنبسط يساوي، هنا غنجمعو 2 يو ان au carré مع ناقص يو ان على بويسونس 3 زائد يو ان موان 2 sur يو ان كاري. الآن هنا ممكن نعمل بناقص يو ان au carré، تخرج ليها يو ان. دونك هنا لاحظوا ناقص يو ان 3 هي هذه، ناقص 2 زائد يو ان موان 2 على يو ان كاري. هنا عندي نفس العامل يو ان موان 2 يو ان موان 2 يعني ممكن نعمل به. دونك تعطيني يو ان موان 2 فاكتور واحد يبقى هنا ناقص يو ان كاري على يو ان كاري. ممكن يو ان نزيد نكتب على هذا الشكل. هنا متطابقة هامة ا او كاري موان بي او كاري يعني ان موان يو ان فاكتور ان بلس يو ان سور يو ان كاري. الآن ممكن لدينا نشوفوا فين هما العوامل الأكبر من صفر أو الأصغر من صفر. يو ان أكبر من 2 يعني أن يو ان موان 2 أكبر قطعا من صفر. وواحد ناقص يو ان غيكون بيان سور أصغر من صفر، ثم واحد زائد يو ان غيكون أكبر من صفر، وبالتالي هاد الفرق يكون أصغر قطعا من صفر. ومنه يو ان بلس ان موان يو ان أصغر من صفر، يعني أن يو ان بلس ان أصغر من يو ان، يعني أن يو ان تناقصية. هنا quel que soit n appartient à n. السؤال الموالي استنتج نوعين متقاربة واحسب الليميت. دونك بينا بأن ثالثا يو ان تناقصية و يو ان أكبر من 2 quel que soit n appartient à n، يعني أنها مصغورة ب 2، وبالتالي النتيجة
UN متقاربة. الآن النهاية ديالها، إلا وضعنا F de E1 اللي هي جوج زائد واحد على UN موان دو سور UN كاري اللي هي UN بلس 1. لدينا U0 يساوي 3. وحسب السؤال الأول لدينا UN أكبر قطعا من 2 quel que soit n appartient à n، وعندنا UN تناقصية، يعني الحد الأول هو 3 و UN كبر من جوج، UN أكبر من 2 والحد الأول هو 3، وبما أنها تناقصية يعني جميع الحدود غيكونوا أصغر من 3، يعني أن UN محصورة بين جوج و3 quel que soit n appartient à n. دونك ممكن ناخدو f لإكس اللي كتساوي جوج زائد واحد على إكس ناقص 2 على إكس كاري، وندرسو على المجال إي اللي كيساوي 2 3. دونك اف بريم لإكس يساوي، هنا الاشتقاق ديال 2 هي صفر، الاشتقاق ديال واحد على إكس ناقص 1 سور إكس كاري، هنا ناقص مع الاشتقاق ديال 1 سور إكس يعني ناقص مع ناقص غتولي زائد 2 فوا الاشتقاق ديال إكس كاري هي 2 إكس على إكس على بويسونس 4 اللي هي ناقص واحد على إكس كاري زائد، هنا ممكن نختزلو بواحد إكس، تبقى عندي 4 على إكس على بويسونس 3. ممكن نوحد المقامات، دونك غنضربو في إكس، هنا غنضرب في إكس وهنا غنضرب في إكس، دونك غتعطيني 4 ناقص إكس على إكس على بويسونس 3، هذه هي اف بريم لإكس. دونك في المجال إي تيغال à 2 3 يعني إكس محصور بين جوج و 3، يعني موان إكس entre موان 3 et موان 2، en défaut 4 يعني 4 موان إكس entre donc 1 et 2، و déjà إكس على puissance 3 أكبر من صفر، إذن اف بريم لإكس أكبر من صفر. دونك الصورة ديال المجال حنا اللي كتهمنا، الصورة ديال المجال اف دو 2 3 اتقال بما أنها في تزايدية غتساوي اف دو 2 اف دو 3 اللي هو، دونك غنحسبو اف دو 2 اف ديال 2، دونك الدالة قلنا هي جوج، دونك 2 بلس وكيف لإكس هي 2 زائد واحد على إكس ناقص 2 على إكس على بويسونس 2، دونك 2 بلس 1 سور 2 موان 2 سور 4 اللي هي، دونك غنوحدو المقامات ب 4 يعني غنضربو في 4 هنا 8 زائد 2 ناقص 2 على 4 اللي هي، هنا نختزلو 2 مع 2 اللي هي 2، دونك اف دو 2 تيغال à 2 اف دو 3 تيغال 2 بلس 1 سور 3 موان 2 سور 9، وحدو المقامات ب9، دونك 18 زائد 3 موان 2 سور 9، دونك 3 ناقص جوج هي 1 غنزيدوها ل 18 يعني 19 سور 9 هي 2 فيرغول. دونك غنرجع للمجال، الصورة ديال المجال هي 2 19
sur 9 اللي هو بيان سور ضمن 2 3. يعني الآن الشروط كلها تحققات، ممكن من هادشي كامل نستنتج بأن الليميت ديال يو ان يساوي ال، بحيث اف دو ال يساوي ال. يعني اف دو ال يعني جوج بلس 1 sur ال moins 2 sur ال كاري est égal à ال. نوحد المقامات، دونك تعطيني 2 ال كاري plus L moins 2 moins L à la puissance 3 est égal à 0. Voilà. Donc, نجمع هاد جوج L moins 2 plus هنا L 2L carré moins L est égal à 0. Équivalent L moins 2 plus غنعملو ب L carré، هنا كاين la puissance 3 L carré غتعطيني 2 moins L est égal à 0. يكافئ أن L moins 2، هنا غنخرج واحد الناقص غتولي ناقص L carré facteur de L moins 2 est égal à 0. نعملو ب L moins 2 عامل هنا واحد moins L carré est égal à 0. Équivalent que L est égal à 2 أو L est égal à 1 أو L est égal moins 1. بما أن L سيكون محصور بين جوج و3، إذن la limite ديال UN est égal limite en plus l'infini est égal à 2. دونك ندوزو للسؤال الموالي. رابعا بينا أن UN plus 1 moins 2 inférieur ou égal à 1 sur 4 UN moins 2. دونك رابعا لنبين أن quel que soit n appartient à n, UN moins 2 inférieur ou égal à 1 sur 4 هنا UN plus 1 moins 2 inférieur à UN moins 2. Donc غنحسبو UN plus 1 moins 2 est égal 2 plus 1 sur UN moins 2 sur UN carré moins 2 qui est égal غنختزلو بين اثنان، تبقى عندي 1 sur UN moins 2 sur UN carré. نوحدو المقامات غنضربو في UN هنا في البسط والمقام، دونك غتعطيني UN carré UN عفوا نضربو في UN ناقص 2 على UN carré. دونك هذه هي UN plus 1 moins 2. إذن لدينا UN قلنا بأنها أكبر من 2 quel que soit n appartient n، يعني أن UN carré أكبر أو يساوي، هنا ممكن نديرو أو يساوي 4، يعني أن 1 على يكافئ 1 على UN carré inférieur ou égal 1 sur 4. الآن عندنا UN moins 2 أكبر من أو يساوي 0، يعني ممكن نضربو في البسطين، يعني غتعطيني بأن UN moins 2 دونك غنضرب في البسطين ندير بلون مغاير UN كاري وهنا 4. لاحظوا هاد التعبير ضربته في UN moins 2. الجهة اليسرى هي UN
بلس ان موان دو، اللي هو هذا حسبناه من قبل، هو هذا inférieur ou égal à 1 sur 4 un moins 2, quel que soit n appartient à n. السؤال الموالي استنتج بطريقة أخرى أن الليميت ديال أن متقربة، وأحسب الليميت ديال دونك باش نحسبو الليميت ديال خامسا لدينا بلس 1 ناقص 2 inférieur 1 sur 4 moins 2. إلا مرينا للحد اللي قبل منه، يعني moins 2 غيكون أصغر من 1/4 moins 1 moins 2. الحد اللي قبل منه اللي هو moins 1 moins 2 يكون inférieur 1 sur 4 moins 2 moins 2، وهكذا حتى ناقص 2 inférieur 1 sur 4 ديال U0 moins 2. الحد اللي من بعدو غير باش نتأكدو يعطيني 2 moins 2 inférieur 1 sur 4 هنا نقط ديال 1 sur 4 U1 moins 2. الآن ممكن نستعملو الضرب، نضرب متفاوتات طرفا بطرف، طرفا بطرف، يعني يخرج عندي بأن U1 moins 2 fois U2 moins 2 fois UN moins 2 jusqu'à UN moins 2 غتكون inférieur 1 sur 4 fois U0 moins 2 fois 1 sur 4 facteur U1 moins 2 jusqu'à 1 sur 4 facteur UN moins 1 moins 2. يعني كنلاحظوا بأن هاد لو تيرم U1 moins 2 هو هذا كيتعاود، UN moins 2 غيكون هنا، وهكذا نبقاو نشطبو هذا يمشي مع الحد اللي قبل منه. U1 مع U1 غيبقى في الطرف الأول UN moins 2 UN moins 2 inférieur، هنا الجداء ديال 1 sur 4 غيبقاو 1 sur 4 fois 1 sur 4 fois 1 sur 4 شحال من مرة هنا، دونك عدد المرات هو n moins 1 plus 1 n moins 1 plus 1 مرة، يعني n مرة، لأنه ممكن نشطبو على moins 1 مع 1، دونك n مرة يعني لا بويسونس n فوا غيبقى ليا الحد الأخير اللي هو U0 moins 2 U0 moins 2. دونك U0 تيغال 3، دونك غنلقاوه UN moins 2 inférieur 1 sur 4 la puissance n 3 moins 2 اللي هي 1، يعني inférieur 1 sur 4 à la puissance n اللي هي UN moins 2. لدينا نعلم أن الليميت ديال 1 sur 4 à la puissance n est égal à 0، وعندنا UN moins 2 أكبر من 0 حسب السؤال الأول. إذن الليميت ديال UN moins 2 محصورة بين 0 و 0 اللي هي الليميت ديال UN moins 2 يساوي 0، ومنه الليميت ديال UN est égal à 2. وصلنا لنهاية هذا الفيديو، كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو ديالنا على القناة مدرسة الرياضيات والفيزياء، وتابعونا على صفحة الفيسبوك مدرسة الرياضيات. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.